أسعد الله أوقاتكم. محدثكم المحامي معين الموقع. الرزق مثل القدر لم يكتب مسبقا، أي كتاب الأرزاق رب العالمين قدر تقدير، لكن لم يكتب أن فلان رزقه في اليوم الفلاني كذا، أو دخله الشهري رح يكون 18,750 ليرة و3 أرباع. هذا الكلام لا. طبعا إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، ولكن خلينا أول شيء نبدأ بتفصيلات إيش هو الرزق. طبعا الرزق المفهوم المتخذ أو الناس اللي بتركض عليه اللي هي اللي رغبان المقصود فيه المال، هذا قسم. القسم الثاني الزوجة الصالحة رزق، الزوج الصالح رزق، الذرية الصالحة رزق، الصحة رزق، الحكمة رزق، العقل رزق. كل المقدرات اللي رب العالمين قدرها هي نوع من أنواع الرزق، أو بشكل عام خلينا نقول كل منفعة تحقق لنا تعتبر رزق. طيب، لما نجي نقول إنه تحدد مسبقا أرزاق الناس، رجعنا لنفس البداية اللي حكينا فيها يوم حلقة القدر، إنه نحن رجعنا حطينا خيار واحد رب العالمين، إنه فرض إنه فلان والله هذا نصيبه من الحياة، خلص مكتوب عليكم فقير، ما في مجال يعني لا. وهذا الكلام فيه يعني كتير تحامل، لأنه رب العالمين هو عادل. رب العالمين أوجد كتاب الأرزاق وأوجد الأسباب للرزق. أنا بالبداية حابب بس أوضح اللبس اللي صاير وليش صار في موضوع الرزق، والآيات القرآنية اللي استمدوا إلى، وكمان بنفس الوقت تم تفسيرها بما يناسب أهواء الناس، ليس بما المقصود من سياق الآية. بداية قبل يمكن 13 قرن ابتعدوا الناس عن القرآن، فكان في مجموعة اسمهم الوضاع الصالحون. هدول الوضاع الصالحون مشان يرجعوا ويجيبوا الناس لقراءة القرآن صار يطمعون بالأمور الدنيوية والأمور الآخروية، فصار يقولوا إنه في آيات جالبة للرزق. وإلى الآن يمكن في ناس متعارفين عليها إنه قراءة سورة الواقعة بعد صلاة المغرب هي جالبة للرزق، أو سورة الملك فهي عروس القبر حينما يأتي الملكان ويسألونك عن دينك. طبعا هي رح نفرد لها حلقة خاصة على موضوع العذاب القبر بجزئية ثانية بس اقتضى التنويه. وسورة الكهف بين الجمعة والجمعة فهي كفارة لما بينهما. كان غاية الوضاع الصالحين أنه يرجعوا بترغيب الناس يرجعوا للقرآن الكريم مرة أخرى، لكن أعطى آثار سلبية تكونت عليها هالمعتقد اللي عود الناس على التكاسل والتواكل، ونسخ خلص انه هيك الله كاتب عليه. الله ما كتب على حدا انه يضل طول عمره فقير. ليش؟ رب العالمين بسورة الزخرف عم بقول: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. راح أعطي مثال قريب من مهنتي. عنا نحن بالمحكمة عنا منصب النائب العام اللي هو رئيس السلطة القضائية خلينا نقول، وعنا كاتب جلسات. طبعا المستوى الاجتماعي للنائب العام مو مثل المستوى الاجتماعي لكاتب الجلسة. الدخل الشهري للنائب العام مو مثل الدخل الشهري لكاتب الجلسة، لكن ما في شيء يمنع انه كاتب الجلسة يكون عنده طموح، درس الحقوق، تخرج، صارت مسابقة قضاة، دخل صار قاضي، فحول هو بقرار منه، لأنه رب العالمين أوجد الأسباب، بقرار منه حول دخله ومركزه وطور حياته بنفسه. وكمان بنفس الوقت لما نقول إنه هي الخيارات لا محدودة لا متناهية، بجوز كمان هذا الكاتب يوسوس له الشيطان، ياخذ رشوة، ينتهي بالسجن، خسر الدنيا وخسر الآخرة. الشاهد من الحديث آيات الرزق أو تفصيل أو خلينا نقول مصادر الرزق
اللي ذكر رب العالمين في القرآن واضحة وضوح الشمس هن اثنين ما لهم ثالث. في سورة ياسين رب العالمين قال بسم الله الرحمن الرحيم: والأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه تأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. يعني مصادر الرزق مصدرين: الطبيعة وعمل الإنسان. هدول هن مصادر الرزق. رب العالمين أوجد الأسباب للرزق. يعني مصادر الطبيعة عنا خلينا نقول النفط، الذهب، الألماس الموجود بالباطن، الفحم الحجري الموجود، الغطاء النباتي، كلهم هدول مصادر الطبيعة اللي هي مصدر معيشة الإنسان والحيوان، يعني النوعين. والعمل عمل الإنسان اللي بيقوم فيه هو مصدر، هو بيحدد عمله. فطبعا عمله نتيجة اختيارات قام فيها، فبتحدد فيه مستوى دخله وأنفاقه، صار غني صار فقير، هذا راجع له. بس رب العالمين أوجد الأسباب للرزق وحدد مصدرين اللي إله. المتعارف عليه والمتداول دائما، الناس ليش عندهم قناعة انه الرزق مكتوب من الله؟ اول آية بيستندوا عليها: وفي السماء رزقكم وما توعدون. انا رح افصل تفصيل بكل آية ايش المقصود بكلمة الرزق، مثل ما فصلت بالبداية انه في كتير انواع محددة يعني متعددة للرزق. وفي السماء رزقكم وما توعدون، هون رب العالمين عم يحكي عن المطر. المطر جاي من السماء، هذا وفي السماء رزقكم، لأنه نزل، هذا مسؤول عن الغطاء النباتي اللي يصير. وما توعدون هي الأوامر والنواهي اللي بتجينا من السماء. كل شيء أوامر ونهي من رب العالمين، يدبر الأمر من السماء إلى الأرض في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون، ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. هاي الأوامر والنهي الإلهية. الآية الثانية اللي بيقولوا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقفوا هون بقى، خلينا نوضح. قبل ما أصل لهي بدي أقول السورة الآية كاملة، ما بصير أنا أقطع وأركب. ليش؟ هي الآية بسورة الطلاق قال: فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف واشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلك يوعظ به من آمن بالله واليوم الآخر. هون رجع قال: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره وقد جعل الله لكل شيء قدرا. الآية شرحة نفسها، عم نحكي آية بسورة الطلاق. أجا وقت خيو صار الخلاف بين الزوج بين الزوجة، يا بتمسكها بمعروف يا تسريح بإحسان، والله بعوضك أو بعوضك عنه، برجع برزقك أو برزقها زوجة صالحة أو زوج صالح. ما هي مرتبطة بموضوع أنه الرزق اللي نقصد فيه نحن المصاري، هاي ما لها علاقة. كل آية نزل فيها كلمة الرزق فهي مو بالضرورة تعني أنه هي الرزق المال، لا، لأنه قلنا الرزق أنواع. الثالثة سيدنا بسورة نوح: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. أنا عم بحكي عن إيش؟ عن الاستغفار، عن التقرب للذات الإلهية ليغفر ذنوبي. فهي الوسيلة، هي رزق إشو؟ رزق المغفرة اللي بدي أخذه من رب العالمين، لأنه كمان رزق، يعني كمان رزق وجاييني. ما عم تحضرني في آية كمان كتير، يعني سورة سبأ: قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. هون رب العالمين عم بحكي عن الصدقة مشان يحس العباد إنه يتصدقوا. لا تخاف خيو، ضلوا صروف، اللي بتصرفه
يعني مثل لما من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له. يعني مو كل كلمة رزق أعطاك لصق كذا هي جابت لي المصاري. يعني صار نحن المجتمع تبعنا نتيجة هالتكوين العقائد صار فينا مثل ما قال يعني الشاعر: المال يستر كل عيب في الفتى، والمال يرفع كل وغد ساقط، فعليك بالأموال فاقصد جمعها واضرب بكتب العلم وجه الحائط. احنا مو كل شغله عنا نقول انه هي مصاري وما مصاري، لك الله حي وحدد المسار بكل وضوح وهدوء. نقطتين انتهى. كتاب الارزاق الله نزل وحدده، اعطاك اسباب الرزق، اسعى للعبد لا اسعى معك، نقطه انتهى. يعني مي كيمياء. اما اجي اقول انا لا، الله قسم الرزق وحدد علي وحدد راتبه وحدد كذا كذا، انا كسرت الاوامر الالهيه. ما هيك قال الله عم اعطيتك خيارات متحدده، ويا ابن ادم اعطيتك حريه الاختيار، انت بنفسك تصنع نفسك. اما تقعد بالبيت وتكاسل، السماء ما راح تمثل يعني ذهب وفضه، ما مقياس. هذا ما له علاقه بهذا. الشغله الثانيه، لما قلنا نحن قسمنا معيشتهم بينهم في الحياة الدنيا، ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا، ورحمة ربي خير مما يجمعون. الطبيب الله سخره ليعالج المهندس، المهندس سخره ليبني البيوت. يعني كل مهنة مسخرة للمهنة اللي بعدها. واضحة يعني ما في شيء. اما اجي اقول انه لا والله هو مكتوب علي وانا هذا دخلي وما كذا، مثل كان انا حجمت نفسي ولا اشتغلت ولا شيء وعارضت اصل القرآن. نرجع نحن بنقول بالترتيبة: ربنا هو الوحيد الذي يعلم خط سير التاريخ لانه كامل المعرفة. هاي الترتيبة بسورة فصلت: وقدر أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. يعني الأرض كلها قدر أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. قسم تقسيم: وما من دابة على الأرض إلا على الله رزقها يعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. الأسد موجود والغزال موجود. الأسد بياكل الغزال، لا الأسد جاع ولا الغزال انقرض. هذا توازن الطبيعة، هذا توازن الطبيعة، مصادر الطبيعة. يعني أسباب الرزق اللي الله خلقها لكل شيء لكل كائن متوازنة لا تنتهي. هون الحكمة الإلهية. نحن مشكلتنا مع قناعتنا يعني أدت للتكاسل والتواكل. أنا هالحلقة حابب أسمع ردودكم وآرائكم، نتشارك فيها، بس أرجو أنه تكون الآراء مجردة ومنطقية، وأرجو أنه ما حدا يعطيني رأي استنادا إلى حديث أو قال فلان أو قال علان. لا، أنا بدي دليل قرآني. نحن الغاية من البحث القرآني نصل مع بعضنا إلى صدق الله العظيم. أستودعكم الله.